اهلا اهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله، وصيام مبارك وصيام مقبول باش ما تمنيتو يا ربي. مهم la vidéo صورتو لكم في ال week-end. علاش؟ حيت ال week-end اختي اللي عندي الوقت في انني نخرج، في انني نمشي لل marché، نمشي للسوق، نمشي نتقدى، ماشي بحال الايامات الاخرين. وهاد ال week-end هذا كان جاي عندنا خويا وعائلته الصغيره، خويا وليداتو. صافي مورا ما شفتو مشينا تقدينا داكشي اللي خاصنا، جيت للدار vite fait جمعت الدنيا، bien sûr داك التخميله الخفيفه. وهنا كن partager معكم هاد ال produit ديال Aspirox، راه ما يمكنش شحال زوين للطبايع و les taches. هانتوما كيف ما كتشوفوا كنديرو في الزربيه، انا صراحة كنديرو في كل شيء، عرفتو؟ حتى الا كان شي طبعه في الحوايج كيخرجها، الغموله كيحيدها، داكشي زعما داك الماكلة ديال اللي كيكونوا في الحيط في البوطه داكشي كيحيدو. خصوصا انني عندي انايا قد زعما بلاصة البوطه ما عنديش الزليج، الحيط اللي دايرة فيه البوطه ما فيهش الزليج، يعني غير الصباغه. وعرفتو ما نعاودش لكم كي كيولي بداكشي ديال الطياب، ولكن هذا راه دقه بطلة. المهم درت على الزربيه كاملة، فين ما كانت شي طبيعة اختي حيدتها، راكو عارفين البلاصة ديال الماكلة راه ديما كتكون مطبعة. ايوا صافي عطرت الدنيا. وهنا بغيت ن partager معكم زعما راه غندير واحد التحدي التوفير اختي، بغيت نجمع 10000 درهم اختي ان شاء الله ندوزو بها الصيف ياكو. ايوا صافي هنا دخلت عند ماما الكوزينة، لقيتها ما شاء الله وجدت، عرفتو ردات الحريره وصايبات الشلايض، وجدت كلشي، انا داخله غير نشوف. المهم هنا كانت كتصايب شرموله ديال الدجاج، ها هي شرملاتو دارتو غديرو في الفران على شكل طاوه. صافي درتو هكا بطاطا جلبانه وشوية ديال الفلافل وزويته بلديه، عرفتو راه ما شاء الله كيجي زوين بزاف. غير هو خصكم زعما يطيب على خاطرو، واخا تحمر لينا شوية زايد. مع كانوا هذيك الساعة كان جاو خويا ووليداتو، صافي وتلهينا. ايوا هادي la salade درت فيها تفاح وزبيب والكرومب الخضر والحمر وداكشي. ايوا هنا بلي جاو قلت لهم والو غتعاونوا الفريق، غتساندو اختي، غتدشنوا ليا الصنيديقه ديالي. صافي انا اللي جا كيلوح الفلوس وكي cocher. ايوا موراها اختي دزنا باش نفطروا، هذه هي طبيلتنا المتواضعة اختي، رجيل ديال بنت خويا ما شاء الله. صافي هذه هي الطبيله ديالنا المتواضعه. شوفوا لينا زعما راه زوقاتهم مرت خويا، درت فيهم وريقات الكراب زعما ال design وداكشي. المهم درنا خيزو محكوك، هذوك صبيعات حلوين، العصير bien sûr جوج الاشكال، وهذه الحريره ديال نبع الحنان. عرفتوا شحال بنينه؟ راه ما يمكنش اختي، ما يمكنش. كنشربوها ملي كيجيو الضياف، ملي كيجي شي حد عزيز، اما خويا راه ماشي ضيف ولكن شي حد عزيز. ايوا صافي هنا كن partager معاكم هكا غير زعما افكار des idées وصافي طويبله. هانتوما شوفوا الختوريه تبارك الله كتجي بنينه. غنصايب لكم flan باش نبدا؟ باش تبدا ما عرفتش باش تبداي وما عرفتش انا. يلا شنو غديري؟ هادي. شنو هادي؟ هادي. آه. هذيك flan كنبداو حليبه. بسم الله بعد. بسم الله. ايوا هنا كنت غادي نوجد ليهم flan وشافتني عميتو قالت لك والو انا اختي اللي نوجد ليهم flan. صافي داكشي خلينا هي اللي توجدو ما شاء الله عليها. عرفتو راه de A à Z، راه غير البوطه اللي ما حركتش فيها، اما sinon داكشي الاخر كله درتو تبارك الله عليها. صافي هنا موراها كنا كنوجدو بالضحك وباللعب وداكشي مجموعين الحمد لله. كانت صراحة ناقصانا اختي من هاد المنبر، كنقول لك اختي اجي راه بقات بلاصتك. داكشي ديال النداء. اختي اجي دوزي معنا شي ايامات، حبك حبك. عرفتي الصراحة البعد شي حاجة خايبة بزاف والله، خصوصا فاش كل فين كيسهل عليه الله في مدينة اخرى وداكشي، راه vraiment كيبقى داك التشتت العائلي كيف ما كنقولوا. ايوا صافي هنايا اختي عميتو قادات سالات بدات كدير غير السكر. ودابا شنو غديري؟ نخلطو. باش نحطوه هنا. لا خصنا نديرو في البوطه. ايوا موراها فاش وجدت صافي هنايا راهي بدات كتخوي في الزليفات ودرنا هي برده اختي في الثلاجة ومشينا تكينا واحد شوية. هنا كان جا الطبال فيقنا ونت اختي. هنا كندير مخامر، شكون بحالنا؟ راه ما يمكنش نتسحروا ولا ما كانوش المخامر، ضروري خاص البطبوط. صافي نت كنعجنهم وقولوا لي اختي بطبوطكم، بطبوطي، بطبوطكم، بطبوطي كي جاكم اختي؟ تبارك الله، حادكه حادكه انا. صافي وراها اختي مشينا تسحرنا ومشينا اختي جبدنا عليها بواحد النعيسه. هي راه كانت واقيلا هذيك الساعة 4 الصباح وقيلا. المهم انا نعست قبل منهم، انا تسحرت ونعست صافي، وهما كانوا بقاو مورايا. موراها نضنا الصباح اختي، مشاو هما. وشوفوا على روينه كتبقى مورا فاش كتكون العائلة مجموعه، ولكن زربت عليها، ما تخافوش دغيا. موراها طلعت، كان عندي التصبين، وراكم عارفين هاد السيمانة كانت الشتا ما شاء الله عليها، يلاه بانت شميشه في هاد ال week-end اختي، وزربت على التصبين، صبنت، حيدت عليا داكشي وطلعت نشرت. عرفت واحد الجو، واحد الشميشه ما شاء الله، ما سخيتش نهبط كاع. صافي موراها كنت جيت درت دغيا الماعن في la vaisselle باش دارو. عرفتوا البنات ما يمكنش شحال عاوناتني، شحال راه الرحمة ديال بصح والله. زعما الصراحة هذه خاصها تكون من الاساسيات اللي في الدار، اصلا راها ولات دابا من الاساسيات، mais bon. صافي هنا كانوا الحويجات نشفوا، ايوا طويتهم هكا بالزربه. شوفوا انا هاد البنت، واحد البنيته سولاتني في تيك توك على كيفاش كنطوي حوايجي. المهم اختي راه كندير لهم بحال هكا، كتعجبني انا البيجامه تكون مع سروالها، كتجي هكا منظمة في ال placard، en même temps كتجبدي بيجامه كتجبدي نيشان مع سروالها فيها. صافي رديت كل حاجة لبلاصتها. هنايا هما الحوايج اختي، رديت كل حاجة لبلاصتها. دخلت للكوزينه عاوتاني، لقيت نبع الحنان راها كملات ما شاء الله، تعاونات هي ومرت خويا الاخر. صافي مرت خويا صايبات شليضه، ماما صايبات داكشي الاخر، انا صايبت لهم غير هاد البيتزا دغيا دغيا. صافي هذا الطويجين ديال sauce tomate مع كفيته، هذه معقودة ديال البطاطا راه عامرة بفخوماج من داخل، هذه شلاضه ديال مرت خويا، وهذا زعلوك البنات، هذا زعلوك بالدنجال والمايونيز، عرفتوا راه كيجي بنين. صافي موراها ما سالينا اختي، ضربتها بتسيقه الكوزينة حيت كنت ما سيقتش، ضربتها بتسيقه، كررت جففت هادشي باين، نقول يلاه داخل مع التسيقه. صافي مشينا ادينا الفرائض الدينية ديالنا، وموراها اختي خرجنا تمشينا واحد شويه، عرفت واحد الجو كان غزال. البنات كيف ديما الا وصلتوا لهنا خليو ليا j'aime وتابوناو، ما تفرجوش وتهربوا، تابوناو وخليو ليا j'aime و des commentaires زوينين. تهلاو فراسكم، bye.